السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله. فيديو جديد. فكرة فيديو اليوم توزيع افطار وجبات صايم للناس، والهدف واحد هو الاجر. وصلنا للمطعم، ما شاء الله مثل ما تشوفون الوجبات هني وهالطرف بعد، وبعد داخل قاعدين يجهزون. بسم الله. السلام عليكم. مثل ما تشوفون هذه الوجبة، هذا ال box تفتحه يكون فيه فاكهة، لبن، ماي، روب، تمر، والوجبة الرئيسية برياني دياي. في وجبتين، برياني و chicken fried rice. وتعرفون بعد يا جماعة قول الرسول صلى الله عليه وسلم: ما نقص مال من صدقة، فهذا كله محسوب عليك، فإذا تقدر تصدق ولك مثل الأجر الصايم إن شاء الله. هذا شكل ال box، آخر شيء تفتحه تحصل الوجبات اللي تحتاجها موجودة داخل. يلا بسم الله، الحين بنبدأ تحميل الوجبات. بسم الله. اتوقع انه يكفي، لان ما شاء الله الكارير الكبير يعني. تعال ما في مشكلة. أنا أتوقع بيكفي، بس لازم نزيد فوق بعد زيادة. حاطي اثنين. والله يا جماعة أتوقع توهقنا شوي، لأنه ما شاء الله الوجبات وايد، والسيارة ما تتحمل يعني هالكثر وجبات. ف قاعد نرتب الحين، نضبط نشوف كيف شو نسوي. إن شاء الله يكفي إن شاء الله. والله بعد باقي وايد الصراحة، باقي وايد. أرباب شوي شوي ما يجي؟ حطي ها شي ما يجي شي تاخذ. خلاص حملنا السيارة فل، ما نقدر نحمل بعد زيادة. ف الله يجزيه خير هني راعي المطعم، بنحمل في سيارته وبنوديه المسيد. تتذكر؟ नहीं, सही करके रखना, फिर आ जाएंगे सारे तकरीबन। خلاص حملنا الوجبات، فالحين رايحين عند المسيد نوزعهم. بس لازم امشي شوي شوي عشان ما يطيحون في الشارع. وصلنا المسيد، فالحين بنبدا نوزع الوجبات، نحطيهم مثل ما تشوفون على السفره، وعقبهم بيون ياكلون. جزاك الله خير. الله يخليك. عفوا. देगा भाई, देगा, सबको देगा, ऐसे इधर देगा, पूरा दिन लगाएगा। सबको देगा, सब लेके लेके देगा। बीस है, चावल। बैठो, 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 जाओ, बैठो। उधर बैठेगा, شوي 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 شوي. ان شاء الله. سبحان. زكريا، زكريا لطيف. عمران. ها. خذ زكريا. ها. يعطيك العافية. ها بعد؟ واخر شيء ها. الله يكتب اجرنا ان شاء الله. حاضرين جزاك الله يكتب اجرنا ان شاء الله. مع السلامة.